السلام عليكم، شحال طيب شحال طيب، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم هذا هو فطورنا. جالسة نصور وانا ما تنسجل والو. هذا هو فطورنا، جالسين عليه خفيف خفيف. ها هو الخفيف. يلا حنا مجموعين وصحنا وراحتنا. بصحتكم البنات والشحيمطات ديالي en direct. يلا je vous aime، à tout à l'heure. يلا مرة اخرى ان شاء الله نكملوا معكم شي لقطة اخرى. وانا جيت دابا رجعت معكم. دابا كندير اللحم بسميتو اللحم السلاوي وبطاطا العشاء، دايرة في الكوكوط زربان خفان زربان. يلا نتلاقاو من بعد وزين. راني رميت سلاوي وبطاطا. شوفوا راه ندير لي عاوتاني نفس طريقه الطاجين، يعني غندير دايرة شوية الماء قطيره باش ما يتحرقش ونقص عليه الاخر. وبالصحه وراحة وكل خير في دارو. نتلاقاو من بعد ان شاء الله الا كتاب. دابا الطاجين ما زدت فيه حتى حاجه، لا سميتو، ما عنديش القزبور معدنوس، معليش مش مشكل. وانا صافي دابا سالي كنتعشى ان شاء الله. غنصوروا لكم محطوط ممسوط ممسوط. يلا حبابي، هذه هي الحطه، ما درتش الحار، كاينه الهريسه، درت حطيت الهريسه وهذه هي الحطه. وبالصحه والراحة وخيركم في داركم، وما تنسوناش بال j'aime والتعاليق، والمهم هضره في راسكم. وشكرا على اللي دخلوا جداد، مرحبا بكم. وقبيله راه سبقت les salades في الفطور، دابا direct كاين عصير، من بعد نشرب عصير وصافي. يلا je vous aime، bisous، ciao ciao. اختي غادي اخوتي دابا ما بقيتش غادي نشرب العصير، غادي نشرب limonade، ماشي la limonade، limonade لو سمحتم.